تم بعون الله ورعايته افتتاح الفرع السادس بيتزا ومعجنات لبنان في شويكة، الشارع الغربي، دوار الجارون، 0568 582 216. بيتزا ومعجنات لبنان على استعداد تام لتلبية جميع المناسبات. والآن أسعار ولا في الخيال بمناسبة الافتتاح. بيتزا عائلي عيمك 45 شيكل، بيتزا عائلي 30 شيكل، بيتزا لبنان 5 شيكل، مسحب دجاج 5 شيكل، سمبوسك لحمة 5 شيكل، زعتر أخضر مع جبنة 5 شيكل، جبنة عربية بيضة 5 شيكل، جبنة شامية 4 شيكل، جبنة صفرة مع زيتون 3 شيكل، زعتر أخضر مع بصل 4 شيكل، عرايس لحمة 3 شيكل، مناقيش زعتر 2 شيكل. بيتزا ومعجنات لبنان بخدمتكم دائما. لذيذ.